الو. الو، bonjour madame. Bonjour. حضرتك مقدمة CV بمكتب سعادة النايب ابراهيم كنعان؟ ايه مزبوط مزبوط. كرمال وظيفة سكرتير. مزبوط. موعدك 9 وحتصير 10 وبعدك لحد هلا مدام ما جيتي على ال interview. كان المفروض اجي؟ انه ايه اكيد. انا فكرت انه لانه تيار وطني حر مش لازم انزل. ولو مقدمة على وظيفة وما بدك تنزلي؟ شو عم تتسمسمي؟ ما انتم مقدمين على رئاسة الجمهورية ومش عم تنزلوا. إيه بعد ناقص، طولي لي بالك يا عيني. ماما اوقحك. ايش ماما كان وظيفة.